أنا عبد القادر من مدينة المديح. أنا عندي واحد الكروسة كنسترزق فيها في الكورنيش، المسؤولين جاو كيحيدونا، وأنا هي اللي عندي كنسترزق فيها. أنا الاحتجاج ما عندي حتى حاجة، ما عندي حتى شي مهنة، ما عندي والو. عندي الكروسة اللي كنسترزق فيها في الكورنيش، جاو جراو علينا منها. دابا كنطلبوا من المسؤولين الله يجازيهم بخير، الله يرحم الوالدين، نشوفوا لنا واحد الحل، واحد الحل. انا ما كنعاني حتى من حاجة، عندي ما كنستافد لا الدعم ولا قفة رمضان. والله ينصر سيدنا، هادشي اللي كاين، ما كاين والو. المعيشة غالية، والدراري والمصروف والماء والضوء، الله يحسن العوان، والوقت صعيب، والركابي ما كاين والو. عندي العكاكز، جوج د العكاكز، واذا ما كانوش العكاكز ما نقدرش نوقف حتى الوقفة. ونشوف الحال ديالنا، الله يرحم الوالدين، نشوف المسؤولين كيفاش عاملين معنا، الله يجازيهم بخير، تشوف لنا واحد الحل، حلوا معنا واحد الحل. انا مضرار، كنشكي على الضرور ديالي، مضرار، انا مضرار بزاف، كنعاني مضرار. والسلام عليكم. ناحية الجمعية ما كتدخلش فينا، ما كتسأل علينا ما والو، ما كاين لا جمعية لا مسؤولين لا والو. أنا مسؤولين ما كاين والو، الجمعية والو، وما كنعنو الركابي. وأنا واحد السيد معاق كنمشي بجوج العكاكز، إذا ما كانوش العكاكز ما نتحركش. والله ينصر سيدنا الله ينصرو ويكبر فيه ويعطيه الصحيحة ديالو جديدة إن شاء الله.